ناخد الحته اللي ناقصانا اللي هي الاي والكونتروليزيشن بتاع الدكتور. اول حاجه بس لو فاكرين المره اللي فاتت واللي قبليها برضه كنا اتكلمنا في حاجه اسمها تايلور سيريز. تمام. التايلور سيريز ده ان انا بعمل اكسبانشن عندي خالص حوالين نقطه معينه، صح؟ كويس. كنت ببقى عايز في كل المسائل بتاعتي حاجتين، ايه هما الحاجتين اللي انا كنت عايزهم؟ اجيب الاكسبانشن المكتوب بتاعي حوالين نقطه معينه، وتاني حاجه اسمها الدومين اوف ايه؟ الدومين اوف كونفرجن، صح كده؟ يبقى دول الحاجتين اللي انا كنت ايه؟ ببقى عايز على طول اشتغل معاهم. لورنت سيريز ايه الفرق ما بينه وما بين تايلور سيريز؟ فرق واحد بس، ايه هو؟ ان الدومين اوف كونفرجن بتاعه بيبقى في انلس او في حلقه. يعني ايه الكلام ده؟ بيبقى الشكل بتاعي مقياس زد ناقص زد نود اكبر من ار1 واقل من ار2. كويس كده؟ يبقى دايما كده في لورنت مقياس زد ناقص زد نود اكبر من ار1 واقل من كام؟ من ار. طبعا واضح ان الحلقه دي لو انا السنتر بتاعي ده والراديوس الصغير ار1 والكبير ار2، يبقى لما اكتب دي ان الدايره بتاعتي ما بين ار1 وار2 دي ما اصبحتش دايره، دي اصبحت ايه؟ اناناس او حلقه. كويس كده؟ لكن تايلور بيشتغل ازاي لو فاكر؟ كان بيبقى على طول كده تايلور ابسوليوت زد ناقص زد نود اقل من ار. ده زد نود مثلا وده الار بتاعي. فواضح بس الفرق الوحيد زي ما هتشوف دلوقتي كل شغل الرياضه هو الفرق الوحيد بس ان الدومين في تايلور بيبقى دايره، لكن الدومين في لورنت سيريز بيبقى اناناس او حلقه. كويس كده؟ طيب. تعالى بقى نشوف مسائل بقى على الكلام ده. أول مثال اف زد بيساوي ساين زد على زد أس 3، بيقول لي فايند لورنت سيريز اراوند زد بتساوي صفر. يبقى أنا عايز أجيب مفكوك لورنت حوالين مين؟ حوالين زد بيساوي صفر. لما نبص على الشكل ده كده اف زد بيساوي ساين زد على زد باور كام؟ زد باور زد. الكلام ده بيساوي يا جماعة. اول حاجه الساين زد دي لو اللي بص على السكشن اللي فات هيلاقي ايه مفكوك احنا حافظينه، ايه هو؟ تعالى نكتبه مع بعض. زد ناقص زد تكعيب على 3 فاكتوريال زائد زد اس 5 على 5 فاكتوريال وهكذا. ده مفكوك مين يا شباب؟ ده مفكوك الساين زد بس حوالين زد بتساوي صفر. هقسم الكلام ده على مين اصلا؟ هقسم الكلام ده على مين؟ على انت ايه اصلا؟ طيب 1204 زد ناقص زد تكعيب على 3 فاكتوريال زائد زد اس 5 على 5 فاكتوريال وهكذا، وبقسم الكلام ده على كام؟ على زد باور 3. تعالى نوزع البسط على المقام كده، يبقى الكلام ده بيساوي 1 على زد تربيع ناقص 1 على 3 فاكتوريال في 1 زائد زد تربيع على 5 فاكتوريال ناقص، وافضل شغال كده يا جماعه. ده دايما طبعا في المسائل بتاعتك بتكتب اول 4 تمام؟ فلو بصيت على الشكل بتاعي كده ده المفكوك بتاع مين؟ بتاع ساين زد على زد ده مفكوك لورنت. تمام؟ يبقى انا تاني فكيت الساين عادي خالص، وزعت البسط على المقام وصلت للشكل ده. حد عنده مشكله؟ تمام. نقعد بس نجيب الدومين اوف كونفرجنس. الدومين اوف كونفرجنس هنا ايه؟ تعالوا نشوف النقط اللي فيها مشاكل. النقط اللي فيها مشاكل هنا زد بيساوي كام؟ زد بيساوي صفر. هل في اي نقط ثانيه فيها مشاكل يا جماعه بزد بيساوي صفر؟ حط اي رقم ثاني مفيش مشاكل. يبقى الدومين اوف كونفرجنس كل حته في الدنيا ما عدا مين؟ ما عدا الزد بيساوي صفر، صح؟ بتتكتب ازاي دي؟ مقياس زد انا بفك حوالين كام؟ 0 ناقص 0 اكبر من 0 واقل من انفينيتي، اقل من ما لا نهايه. ليه؟ كأن هنا الحلقه بتاعتي لا نهائيه. هل في اي نقط فيها مشاكل ما عدا الصفر؟ وبالتالي عادي اروح لحد كام؟ ما لا نهايه. يبقى هو ده الدومين في ايه؟ الدومين. تعالى نشوف مساله واقعيه اكتر شويه. ازاي؟ ليه من 0؟ عشان انت عندي بادئه من المقياس زد او النقطه اللي انت بادئه منها 0 صح؟ بعديها بسنه ده هو الريديوس 0 لحد كام؟ لحد امتى؟ صح؟ لا نجم المقياس ده طول مش حاجه اسمها نجم بتبدا من 0 باشمهندس هو الدومين اوف كونفرجنس بجيبه يعني بشوف الداله اناليتيك فين ويبقى هو ده الدومين اوف كونفرجنس صح؟ بشوف الداله مش اناليتيك فين وبيبقى حولها الدومين. تمام. طب لو فكيت اللي هي ذات الحدين ايوه كويس يبقى ايه بقى الدومين اوف كونفرجنس؟ ما هو ذات الحدين بتبقى جوه المسائل برضه. يعني انا بشوف هي فين اناليتيك وبعدين اشوف اللي هو مقياس وتبدا مقياس زد اقل من اقرب نقطه فيها مشاكل
يبقى الانترسكشن هنقول الكلام ده كتير. تعالى نشوف مثال تاني كده. بيقول لي find all possible Laurent expansion f of z بتساوي 1 على 1 ناقص z كام يا شباب؟ 1 على 1 ناقص z. الكلام ده بيساوي 1 على 1 ناقص z بواحد زائد كام؟ بواحد زائد. طيب لما نمسك الكلام ده كده يا جماعه ونعمل له تحليل او نعمل له فاكتورايزيشن، ايه اللي هيحصل؟ هتتفك ازاي دي؟ حاجه على 1 ناقص z يا جماعه وحاجه على 1 زائد z، تمام؟ تعالى طبعا بالفصول الجزيئيه هتلاقي ده نص وهتلاقي ده ناقص نص، كويس كده؟ لما اعمل فصول جزيئيه. لما ابدا ابص على الشكل ده كده بيقول لي ايه؟ find all possible Laurent expansion. كل البوسيبل لورنت اكسبانشن. تعالوا نرسم مع بعض كده الشكل ده. هي هنا المشاكل عند كام وكام؟ عند واحد وكام؟ وسالب واحد. يبقى انا عند الواحد عندي مشاكل وعند السالب واحد عندي مشاكل، صح كده؟ جميل. لو حبيت هنا افك حوالين الصفر كطبيعي يعني اول حاجه ممكن اشتغل عليه ايه؟ مش الشكل اللي هو عامل ازاي؟ الحلقه دي اللي هو مقياس زد ناقص صفر اكبر من زيرو واقل من الواحد، صح ولا لا؟ كده انا بفك حوالين الزيرو. سؤال بقى، كده المنطقه دي انا ضامن 100% ان دي حلقه ولا مش حلقه؟ اول حاجه دي حلقه صح؟ يبقى انا شغال ايه؟ حاجه مهمه قوي، شغال لون، ده اول حاجه. تاني حاجه المنطقه اللي انا مهشرها دي كلها مالها؟ الداله ما فيهاش مشاكل، يعني بالبلدي كده هنقلبها. تمام؟ نعم؟ الزيرو برضه كده. بقى مقياس زد ناقص زيرو اكبر من زيرو اكبر من واحد. ليه اكبر من زيرو؟ الزيرو اناليتيك برضه. ما هو اكبر من زيرو بعد زيرو عمر. تمام؟ طيب ما انت دايما بتحطها في شكل حلقه. ماشي؟ فما ينفعش تشتغل سندري. لازم تبقى اكبر من حاجه ولا؟ تمام؟ طيب لما نبص على الشكل ده كده ونعمل له اكسبانشن يا جماعه هيساوي نص. ابدا افك ده وفك ده. 1 على 1 ناقص زد زائد او ناقص اسف 1 على 1 زائد زد. طبعا المره اللي فاتت اللي بص على السكشن المره اللي فاتت او حتى حضر معانا المره اللي فاتت كنا قلنا في حاجات لازم نحفظها صح؟ مفروض 1 على 1 ناقص زد ده بيساوي كام؟ حاضر هو 1 على 1 زائد زد محفوظ برضه صح؟ يبقى الكلام ده بيساوي نص 1 زائد زد زائد زد تربيع وهكذا ناقص 1 ناقص زد زائد زد تربيع. ده كويس يا جماعه؟ دي اول حاجه ممكن نشتغل بيها او اول لورنت اكسبانشن. طبعا هو هنا ايه في المساله؟ فايند اول بص تعال نبص ايه تاني بص هنا. لو بصينا على الشكل ده برضه كده وقلت لك مقياس زد ناقص 1 انا دلوقتي بفك حوالين مين؟ واحد. جميل جدا. وانا بفك حوالين الواحد اقرب نقطه فيها مشاكل هي كام؟ السالب 1. يبقى لو انا بفك هنا كده دي الحلقه اللي انا هرسمها لازم السنتر بتاعه الريديوس بتاعي ما ينفعش يعدي كام؟ لازم يبقى اكبر من صفر بس ما يزيدش عن كام؟ ما يزيدش عن 2 عشان افضل جوه مين؟ افضل جوه المنطقه دي، صح ولا لا؟ يبقى انا تاني بقى بشوف النقطه اللي بفك حواليها ببقى حواليها اكبر منها بحاجه بسيطه حاجه اسمها ابسلون نيبر روت واقل من اقرب نقطه فيها مشاكل يبقى دي الحلقه بتاعتي. تعال نبص كده لما ابص على الشكل ده انا كده بفك حوالين زد بتساوي كام؟ 1 0 ولا 1؟ كده بفك حوالين زد بتساوي 1 مش انا بقول زد ناقص زد نون يبقى زد نون 1. يبقى انا المساله بتاعتي اللي هي اف زد بتساوي نص على 1 ناقص زد ناقص نص على 1 زائد زد. كويس. لما ابص على الشكل ده لو خدت من ده سالب مشترك حد هيزعل؟ تبقى زد ناقص 1 دي على الشكل ده ولا لا؟ يبقى هاجي جنبها ولا بسيبها كده؟ اللي على الشكل بسيبها زي ما هي، صح ولا لا؟ مين اللي هبدا اغير فيها؟ الشكل ده. هل ينفع اسيبها زد كده ولا لازم اخليها زد ناقص 1؟ اخليها زد ناقص 1 وما دام دي نقصت 1 اعمل ايه كمان؟ ازود 1 يبقى دي هتنزل زي ما هي سالب نص. زد ناقص 1 سالب 1 ودي يا جماعه نص. نبص مع بعض بالراحه. زد ناقص 1 او 2 زائد زد ناقص 1. ركز بس معايا ايه الفرق ما بين ده وده؟ هل في اي فرق؟ ده هو ده، بس ايه الفكره بقى؟ انا كده هقدر افك حوالين زد ناقص 1 ولا لا؟ مش احنا قلنا عشان اقدر اعمل اي مفكوك لازم الشكل يبقى كده؟ دي اتفقنا عليها المره اللي فاتت او اتفقنا عليها المره اللي فاتت صح كده؟ هنا زد نوت بكام؟ هنا زد نوت بفك حوالين الواحد صح؟ يبقى اي حاجه عندي لازم تبقى بالشكل ده. رقم
قوس اسمه كام؟ القوس ده اسمه زد ناقص 1. تمام؟ كويس. كده انا ظبطت الشكل ده ولا لا يا شباب؟ بقى نص على 2 زائد زد ناقص 1. في مشكله؟ طيب هل ينفع انا افك 1 على 2 زائد ولا دايما بفك 1 على 1 زائد او 1 ناقص؟ 1 زائد او 1 ناقص. يبقى محتاج اسمع ايه عاوز مشترك من هنا؟ 2. يبقى الكلام ده سالب نص زد ناقص 1 سالب 1 نص و2 ونص يبقى ربع. في المفكوك ده يا جماعه 1 على 1 زائد زد ناقص 1 على 2. طبعا ده بيفكرك بمين يا جماعه؟ مش ده بيفكرك بواحد على 1 زائد زد اللي هو بيساوي زي ما عملناها هنا، صح ولا لا؟ بس هنا اشيل كل زد احطها كام؟ زد ماينس 1. حد مش معايا؟ كويس. يبقى الكلام ده بيساوي ينزل زي ما هو وده ناقص ربع وتبدا بقى تفك القوس بتاعك 1 ناقص زد ناقص 1 على 2 زائد زد ناقص 1 تربيع على 4 ناقص وافضل شغال ايه يا جماعه؟ بهذا الشكل. تمام؟ عايز بس اوريك حاجه مهمه قوي. انت قسم ايه؟ ايه؟ صلاه؟ مدني 1204. 1204. تعالوا نبص على الشكل ده كده. يبقى لما الشكل ده يطلع لنا عايزك تحطها في اي شكل. سالب نص. اختصر يعني عندي يا جماعه. بس سالب 1 بعد كده لحد المطلق سالب ربع. خليك معايا. بعد كده اول ترم زائد 8 في زد ناقص 2. كده انا كتبت كام ترم يا جماعه وكام حد؟ 3 حدود. يبقى ناقص لي حد كمان اللي هو كام؟ ناقص 1 على 16 في زد ناقص 1 في زد ناقص 1 أس. حد كده متضايق؟ يبقى انا كده عملت ايه؟ حاضر. عملت مفكوك حوالين زد بتساوي كام؟ زد بتساوي كده كام ترم او كام حد؟ 4 ترمات او 4 حدود. والدومين اوف كونفرجنس هو ده يا جماعه. مقياس زد ناقص 1 اكبر من 0 واقل من 2. اتفضل يا استاذ. كويس. كويس. طبعا. هنا المشاكل عندك عند مين ومين يا باشمهندسه؟ عند واحد وعند بتسال سؤال كويس جدا على فكره. انت عرفت منين ظبطت مسالتك ازاي على اساس زد ناقص 1؟ هي هنا المشاكل عند مين ومين؟ واحد وسالب 1. لو جيت افك حوالين الواحد كده بفك ازاي باللورنز؟ شايف الشكل ده؟ بيبقى مقياس زد ناقص زد نود اكبر من ار 1 واقل من كام؟ من ار 2. تمام؟ فالار 1 اللي هي الدايره الصغيره دي اللي طولها بصفر صح؟ والدايره الكبيره اخرها كام؟ الفرق ما بين سالب 1 وواحد كام؟ 2. يبقى انا هفك كده صح ولا لا؟ يبقى وصل ان انا كده بفك حوالين الواحد يبقى ظبط كل مساله كام؟ زد ناقص. تمام؟ طيب نبص للشكل ده يبقى ده الحد النهائي بتاعه. سؤال بقى، هل كده خلصت ولا في حاجه ثانيه فاضله؟ ايه تاني ممكن يتفك بلورنز؟ ماشي ممكن زد ناقص 1 بس لو كملنا على الواحد يعني ايه ممكن تاني نشتغل عليه بلورنز؟ ناخد الاثنين بوينتس اصلا هو السيركس وهذا. انت فهمت قصدي ان انا فكيت حوالين الواحد وعملت حلقه واشتغلت عليه حد مضايق بالكلام ده؟ جميل. تعالوا نبص مع بعض كده. لو قلت لك نفس الدايره بتاعتك دي اللي هي مشاكلي عند واحد وعند سالب 1 ولكن هفك كده. انا برضه هفك عند الواحد يا جماعه تمام؟ بس شايف الحاجات اللي انا مهشرها دي لو جيت اكتبها ازاي؟ موديل زد. موديل زد ناقص 1 اكبر من كام؟ هو انا اكبر من كام هنا؟ اكبر من 2 صح كده؟ واقل من كام؟ واقل من انفينيتي. انت واخد بالك الفرق ما بين بس دي وما بين دي؟ هنا انا خدت انهي منطقه او انهي حلقه؟ الحلقه اللي ما بين 1 وسالب 1 صح؟ لكن هنا هتشتغل نفس الكلام بالظبط بس هتشتغل حوالين انهي حلقه؟ الحلقه اللي هي فين اللي بره؟ معايا ولا لا؟ اللي هي اكبر من 2 واقل من كام؟ من ما لا. تمام؟ كويس. الريجنز على اساس ايه؟ انا عايز اشوف الحلقات اللي عندها فانكشن اناليتيك. اول حلقه يعني مثلا لو بفك حوالين الواحد مش تبقى الحلقه اللي هي دي اللي انا بخشها اللي هي مركز زد ناقص 1 اكبر من 0 واقل من 2. تعالى نبص هنا بقى. ايه هل ينفع اخد حاجه ثانيه جوه؟ خلاص انا خدت كل اللي جوه. ناقص اللي بره. اللي بره ده اللي هو ده. كويس؟
اللي هو ده مقياس زد ناقص 1 اكبر من كام؟ الراديوس الداخلي كام؟ 2 واقل من كام؟ تمام؟ ما هو لورنز بيفك الرياضه كلها واحده مفيش فرق ده مبدئيا، لكن كدومين اوف كونفرجنس لورنز بيفك في حلقه. يعني لو يا شباب حلو برضه السؤال ده، لو هحل ده بتيلور هتعمل ايه؟ هتشتغل ده عادي خالص بس هتقول كده. لما اقول لك مقياس زد ناقص 1 اقل من 2 دي بقت دايره ولا بقت حلقه؟ بقت دايره. الرياضه كلها هي لكن الفرق ان ده التيلور بيشتغل على دايره لكن لورنز بيشتغل على ايه؟ على انجل صفحه بس. تعالوا نشوف بقى مساله في الشيت يا جماعه. اف زد بتساوي نعم بالظبط بالظبط اللي هي دي 1 على 1 زائد زد ناقص زد 1 على 1 زائد زد ناقص. تمام؟ طيب اللي لسه مش معايا يا جماعه، اللي لسه مش معايا هنبص على المساله دي كده نشرح في الاول تاني. اف زد بتساوي 1 على زد، ركز بقى معايا اللي ما كانش معايا. اللي فاهم كده بره هنكمل، اللي مش فاهم يركز على الشيت واشرح تاني. 1 على زد فواحد ناقص زد سكوير، وبيقول لي فك مرتين، مره حوالين زد بصفر ومره حوالين زد بكام؟ بواحد. تعال نقسم كده المساله بتاعتنا. لما تكون زد نود يا جماعه بتساوي صفر، تعالوا نبص مع بعض هنا. هنا مشاكلك فين وفين؟ عند الزيرو كله متفق، وعند الواحد. تقدر تقول لي ايه الحلقه اللي انت هترسمها لو بتفك حوالين زيرو؟ فين هي؟ صح ولا انا غلطان؟ مش انا بفك حوالين زيرو، يبقى انا هعمل حلقه بالشكل ده. حد يقدر يكتب لي الدومين هيبقى عامل ازاي في الكونفرجن؟ مقياس زد ناقص صفر اكبر من كام؟ اكبر من زيرو، دي الدايره الصغيره، واقل من كام؟ حد زعلان كده؟ جميل. يبقى هو قال لي هنا في مساله الشيت او مساله الشيت معظمها ايه اللي هتفك حوالين كام؟ تعال نبدا نشتغل بقى الرياضه بتاعتنا. اف اوف زد بتساوي 1 على زد في 1 ناقص زد سكوير. سؤالي ليك، انا عايز اي حاجه في الدنيا يبقى شكلها ايه؟ زد، صح ولا لا؟ دي على الشكل، الزد ده على الشكل، فمش هاجي جنبه. يبقى 1 على زد، وده بقى يبقى اسمه 1 ناقص زد أس سالب 2. السؤال بتاعي بقى، ده على الشكل بتاع ذات الحدين ولا لا؟ ده شكل البينوميال او ذات الحدين؟ كويس. وبفك حوالين كام؟ حوالين زيرو، يبقى فعلا زد صح ولا غلط؟ زد صح، معايا؟ يعني انا هنا زد ناقص صفر اللي هي زد، فانا كده الشكل بتاعي صحيح، معايا ولا لا؟ جميل. تعالى نفك دي بقى بزد الحدين عشان نناسب. 1 على الزد، افتح قوس كده، دي بتتفك ازاي زد الحدين؟ 1 زائد ناقص 2 في سالب زد، الأس في الحاجة دي بالإشارة، زائد ناقص 2 في ناقص 3 على 2 فاكتوريال في ناقص زد تربيع، تمام؟ زائد اللي بعده ناقص 2 في ناقص 3 في ناقص 4 على 3 فاكتوريال في ناقص زد أس كام؟ أس 3. على فكرة القانون ده مكتوب جنرال في السكشن اللي فات، سكشن 4 أو سكشن كام؟ سكشن 3 مكتوب فيه القانون العام، تمام؟ اللي احنا بنعوض فيه يعني. كويس. لما نوصل للشكل ده كده يا جماعة تعالى نكمله. يبقى الكلام ده بيساوي 1 على زد في 1 زائد 2 زد، طبعا دي 6 على 2 3 زد تربيع، دي 12 على كام دي؟ 4 بس بالسالب زد تخيل. وطبعا اتفقنا ان كل ده كام؟ بفك اول 4 خطوط بس. لحد دلوقتي في مشاكل؟ يبقى انا عرفت الشكل بتاعي عامل ازاي، بعد كده فكيت المفكوك بتاع البينوميال وصلت للشكل ده. لازم اخر حاجه ادخل الزد بقى. يبقى الكلام ده بيساوي كام؟ 1 على الزد زائد 2 زائد 3 زد، بتضرب الزد في القوس بتاعك ناقص 4 زد تربيع وهكذا. زائد نعم زائد مش ناقص. انهي واحده؟ اخر واحده؟ طيب يبقى ده الشكل ايه؟ زائد صح. يبقى ده الشكل بتاعي بعد ما فكيت بايه؟ بلورا، تمام؟ يبقى بس الفرق ما بين تاني بقى، الفرق ما بين لحد دلوقتي، الفرق ما بين تيلور ولورا في ايه بس؟ انا فاهم ان انا بفك حوالين حلقه، صح ولا لا؟ سؤال، لو نفس المساله وقال لي تيلور، كل ده هو صح؟ الاختلاف في ايه بس؟ ده هيتكتب كده ولا هيتكتب ازاي؟
مقياس زد اقل من واحد بس اللي هي ديسك او دايره يعني. تمام؟ طيب تعالى بقى نشوف عن حوالين زد الواحد الشكل عامل ازاي. حوالين زد نقطه اتفضل. مش هتبقى على واحد واحد على واحد زائد زد. لا مش لازم دول صح، بس دي برضه من الاشكال اللي محفوظه. واحد زائد زد اس ان او واحد ناقص زد اس ان دي تتفك بذات الحدين. فقانون ذات الحدين مكتوب. بصوا يا جماعه سيكشن 3 مفكوك فيه حاجات لازم تحفظها، الساين والكوزاين والاي كويس كده، وذات الحدين دي مكتوبه برضه، والواحد على واحد زائد زد والواحد على واحد ناقص زد. لقيت يا باشمهندس شكل من السته دول تشتغل بيه عليه. تمام؟ مش لازم نخليه واحد على واحد زائد زد. لا مش كل المسائل، مش لازم كل المسائل. ما المسائل دي ما فيهوش القصه دي، فاشتغلنا بيها ذات الحدين عادي. تمام ولا لا؟ اتفضل. كان ممكن نشتغل عندنا برضه. يعني انا قلت اوبشنين بس يعني عشان دي فيها مساله عامه يعني مش ستايل شيت، فبس قلنا نقولها ان احنا بس خدنا مثالين والباقي تقدر تشتغل. باشمهندس معلش شويه. هنا اتفضل. لو فكر كيلو كويس. هو عادي يبقى فيه مشكله في لا ما هو تيلور ما عندوش مشكله. تيلور دايما هتلاقي طبعا هتلاقي دي ساعتها ما فيش ست عندك. فاهم قصدي؟ انا بس يعني مش قصدي ان نفس المساله تبقى يعني. فانت بتظبط مسالتك حسب. تمام. تعالى نبص. طبعا لو هو قايل لك تيلور هيبقى المساله متظبطه لتيلور. قايل لك لورنت المساله هتكون متظبطه لمين؟ تمام؟ طيب. حوالين زد نود بواحد بقى. لما اجي افك حوالين زد نود بتساوي واحد، يبقى ايه القوس اللي انا عايز يظهر عندي يا جماعه؟ سؤال، حد يقدر يكتب لي بقى الدومين اوف كونفرجنس هيبقى ايه؟ مقياس زد ناقص واحد اكبر من كام؟ اكبر يا جماعه. ما انا بفك حوالين الواحد يا شباب. ها؟ كأن الشكل بتاعي كده. صح؟ دلوقتي دي الحاله اللي انا شغال عليها صح ولا انا غلطان؟ جميل. اهي عشان تبقى متخيل بس احنا بنعمل ايه. الحلقه دي الدومين اوف كونفرجنس ايه؟ مقياس زد ناقص واحد اكبر من زيرو واقل من واحد. صح ولا انا غلطان؟ جميل. تعالى نفك بقى الكلام بتاعنا ونشتغل الرياضه بتاعتنا او نجيب المفهوم. اف زد بتساوي واحد على زد فواحد ناقص زد كل تربيع. تمام كده؟ طيب. بالراحه كده لما نبص على الشكل ده كده، مين اللي على الشكل ومين اللي مش على الشكل؟ هو انا عايز شكل اسمه ايه يا جماعه؟ صح؟ ده جاهز ولا في مشاكل؟ جاهز. هو انا لو خدت منه سالب هيفرق حاجه؟ جميل. يعني ده يكتب بره كده واحد على واحد ناقص زد كل تربيع. ده شكرا كده خلاص. ده اللي انا عايز العب معاه بقى او اشتغل معاه. صح كده؟ ده زد. هل ينفع اشتغل على زد كده ولا لازم اخليها شكلها عامل ازاي؟ فهمت اللعبه؟ يبقى هعمل ايه هنا؟ هنقص واحد وازود واحد. كده حد متضايق؟ تمام. تعالى نكمل. فك ده بقى. الباشمهندس كان بيسال ده من الاشكال برضه المحفوظه ولا لا؟ واحد على واحد زائد حاجه صح ولا لا؟ يبقى الكلام ده بيساوي واحد على واحد ناقص زد تربيع في افتح قوس كبير واحد ناقص زد ناقص واحد زائد زد ناقص واحد تربيع ناقص زد ناقص واحد تكعيب وهكذا. لحد دلوقتي في مشكله ولا الناس معايا؟ دلوقتي الدور على ايه؟ ان انا ادخل مين يا شباب؟ ادخل مين جوه؟ القوس ده ادخله جوه. حد متضايق؟ يبقى الكلام ده بيساوي دخل القوس ده بقى على الترمات واحد ناقص زد اس سالب 2 ناقص طبعا زد ناقص واحد اس سالب واحد زائد واحد ناقص زد ناقص واحد وهكذا. طبعا دول كام ترم يا جماعه؟ 1 2 3 4. يبقى انا كده ايه؟ خلصت المساله بتاعتي. تمام؟ فهمنا الفكره؟ يبقى انا كده مره فكيت حوالين زد نقطه صفر بقى ده الشكل، ومره فكيت حوالين زد نقطه واحد بقى ده الشكل بتاعي. حد متضايق؟ المساله دي لو اتهضمت الباقي كله هيبقى سهل، فاللي عنده مشكله يقول بالظبط. انا مش فاهم بس ليه فكينا حوالين صفر اول مساله؟ ايه؟ مش فاهم ليه فكينا حوالين صفر ما عندوش مشكله يعني. انت هنا ممكن تشتغل حوالين واحد وحوالين سالب واحد. وهنا بيقول find all possible expansions. هو all لورنت. انا اسف لورنت يبقى المفروض واحد وسالب واحد بس. انا لو الاكسبانشن معاك تيلور المفروض كمان واحد. يبقى دي بس هي واحد زد دي ولا دي؟ ايوه مش هي محطة واحد ناقص زد ناقص واحد ده هي دي يعني؟ يبقى دي زد صح؟ ما انت المصابه لما تسال
سالب. سالب 1 تربيع يحصل فيه ايه؟ موجب 1 فمش هيفرق حاجه اصلا. معايا؟ دومين اوف كونفرجنس هنا هتفك حوالين مين؟ شباب نسمع عشان اللي مش عارف يجيب الدومين اوف كونفرجنس. انت كده فوق حوالين مين؟ الواحد صح؟ اعمل اصغر حلقه تجنبك النقطه اللي فيها مشاكل. مين اصغر حلقه؟ اعزلني انا مين؟ انا فوق حوالين الواحد صح؟ هعزل نفسي كويس؟ والحلقه بقيتها فين؟ يبقى دي حلقه شكلها عامل ازاي؟ السنتر بتاعها عند كام؟ عند واحد. الدايره الداخليه مش دي دايره صغيره تقريبا نصف متوسط والدايره الخارجيه نصف طبعا. وصلت كده ولا لا؟ طيب بس واحد على الست دي ما فوقش اللي جنبها. يعني ايه ما تفوقش؟ لا ما احنا قلنا انت مش مركز معايا. احنا مش قلنا يا باشمهندس هنا بنفك حوالين زد ناقص واحد يبقى الحاجه اللي شكلها زد ناقص واحد تسيبها زي ما هي. صح ولا لا؟ تمام؟ ما خدتش ايه؟ لا خدت برضه. اهي. لا هنا بيقول لي مش فايند لورد اكسبانشن ماشي اور بوسيبل. فاصغر واحد اللي هو الصغير. الكبير ده بيقول لي كل بوسيبل. طيب تعال نشوف مساله ثانيه يا شباب. طب اخر سؤال بقى في الجزئيه. احنا لما خدت اخر دومين لما حضرتك خدتهم 2 وبعد كده الماجنتيود ده اصغر من 2 كويس. هنا هنفك انفرز وزد ماينس كام ولا زد ماينس حوالي زد واحد. شايف دي؟ ما هي الثانيه موجوده برضه معايا. ما انت هتعملها ما دي واحده ثانيه. انت عندك كام احتمال هنا؟ 4 احتمالات حوالين واحد وسالب واحد واللي بره. معايا؟ تعال نشوف مساله ثانيه يا جماعه. يا ريت تكون الفكره بدات توصل بقى يا جماعه. زد بيقول لي ايه يا شباب هنا؟ نسمع بيقول لي هات المفكوك حوالين زد بتساوي 0. هات مفكوك الكلام ده حوالين زد بتساوي 0 ولورنت. احنا مساله 8 7 كلها لورنت تمام؟ بيقول لي هات اللورنت اكسبانشن للمساله دي. طبعا اول حاجه دي ينفع اشتغل بيها كده لازم اعمل ايه الاول؟ كسور جزيئيه صح كده؟ لما اعمل كسور جزيئيه يبقى شكلها عامل ازاي؟ طبعا انت شاطر كفايه ان انت تعمل ايه؟ الكسور صدقني دي معلش الكسور الجزيئيه بتاعت اللي فوق لما افكها تنزل لتحت كويس كده؟ جميل. يبقى ده بيساوي 1 على زد ناقص 2 ناقص 2 ماشي. البارشل فراكشن ماشي على زد تربيع 3. طيب يا شباب تعالوا نبص بقى على الشكل ده. هنا يا شباب عايز افك حوالين زد بكام؟ قايل لي حوالين زد نوت بزيرو. تقدر تقول لي بقى يبقى اللورنت اكسبانشن شكله عامل ازاي؟ هو انا بفك حوالين ايه؟ حوالين الزيرو تمام كده؟ النقط اللي فيها مشاكل كام؟ 2 ايه اكتر حاجه او ايه اصغر حلقه اقدر افك حواليها؟ افك حوالين كام؟ افك حوالين الزيرو صح كده؟ دي اصغر حلقه اقدر اشتغل ايه؟ اقدر اشتغل بيها. الكلام ده صح ولا غلط؟ دي حاجه مش مظبوطه. هو ده تيرور ولا لورنت؟ ومحدش رد لي. ده تيرور ولا لورنت؟ لا ليه لورنت يعني؟ انا بتكلم عن مساله عايز لورنت ولا تيرور؟ لورنت صح؟ لورنت ينفع افك حوالين نقطه ما فيهاش مشاكل؟ لا. انا دايما لازم افك حوالين مين؟ نقطه فيها مشاكل صح ولا لا؟ يبقى انا كاني هعمل ايه؟ ايوه بالظبط. هتبقى شكلها عامل ازاي يا شباب؟ تمام؟ لو بصينا على الشكل ده بتاعنا انا كده هفك حوالين كام؟ هفك حوالين الاي وابدا اشتغل ايه؟ وابدا اشتغل عليه. ما انا قلت لك دي تيلور ده لو عايز تيلور. سيبك من المثال ده عشان ده اهم صح دلوقتي سيبك منه خالص. معلش خلينا من اول فهمنا الاثنين دول صح؟ تعالوا بقى هنا انا كده يا شباب عايز افك حوالين زد بكام؟ لا سمعني صوتك بقى. هو ايه اللي افك حوالين الزيرو؟ هنا عايز افك حوالين كام؟ هو قايل لي فك حوالين زد نود بيساوي الزيرو تمام كده؟ حوالين زد نود بيساوي الزيرو. لما ابص على الشكل ده كده هل ده صحيح؟ لا. كويس. يبقى في حاجتين بيحكموني من الاخر بس عشان عايز ان انا الخبطكم. انا عندي اي
وعندي سالب اي عشان يطلع منه. بصوا يا جماعه من الاول خالص يعني احنا ايه مش عايزين بص من الاول خالص عشان حاسس المساله دي لسه ما شرحناهاش يعني. 1 وسالب 1 و2 كله مقتنع ان انا عند اي وسالب اي و2 دي مشاكل اللي عندي كويسه. لما اقول لك لورنت يبقى لازم تفك حلقه ولا دايره؟ حلقه. حلو. الحلقه دي شكلها عامل ازاي؟ كده شكلها جميل شويه صح؟ بتفكرك بالفيلم. يبقى انا عندي هنا ايه؟ مقياس زد انا بفك حوالين الزيرو يا جماعه اكبر من كام واقل من كام؟ كله مقتنع؟ اكبر من 1 واقل من 2. دي فكره ثانيه ان انا عايز افك عندي 3 نقط فيها مشاكل يبقى قلت اخد الحلقه دي من الاخر كده. الحلقه دي عشان ننجز نصف القطر الداخلي هو النقط اللي فيها مشاكل. اول نقطه تقابل فيها مشاكل هنا اول نقطه تقابل فيها مشاكل مين؟ الواحد او السالب 1 ونصف القطر الخارجي الاثنين. حد متضايق؟ ارجع للمساله اللي فاتت عشان تاكد الفكره. هنا مين اول نقطه فيها مشاكل قابلتني؟ الواحد يبقى فكيت حوالين الواحد بقى نصف القطر الخارجي الداخلي صفر. والنقطه البعيده اللي فيها مشاكل دي المسافه ما بيني وما بينها 1 يبقى بقى ده نصف القطر الخارجي. تمام؟ يبقى انا بقول له ابسوليوت زد ناقص زد نقطه ده الشكل العام يا جماعه. ار1 اول نقطه فيها مشاكل وار2 اخر نقطه فيها مشاكل. ده بس عشان حاسس ان في ناس كتير متلخبطه. تعالى نبدا نشتغل بقى. يبقى 1 على زد ناقص 2 سالب 2 على 1 على زد تربيع عايز افكها حوالين الزيرو. بس قبل ما اكمل يا ريت اعرف يعني فهمنا ازاي بنحدد انا هفك حوالين ازاي او هعمل الحلقه بتاعتي ازاي؟ سمعني كده هعمل الحلقه ازاي؟ عشان دي بس الحته اللي فيها مشكله. هنا هعمل الحلقه ازاي؟ نصف القطر بفك حوالين مين؟ زد نقطه صفر يبقى ابسوليوت زد ناقص صفر اكبر من 1 واقل من كام؟ من 2. اكبر من ار1. تعالى نشتغل الرياضه بتاعتنا بتاعت المفكوك بقى. هنا عايز افك حوالين الزيرو صح كده؟ هل دي جاهزه على الشكل ولا لا؟ مش جاهزه. لازم اخد ايه عامل مشترك؟ سالب 2. يبقى لما اخد سالب 2 يبقى لي 1 على 1 ناقص زد. كويس قوي. تعالى نبص الناحيه دي بقى. ناقص 2 على 1 زائد زد تربيع صح كده؟ جميل. دي جاهزه ولا مش جاهزه؟ الاسبوع الجاي دي جاهزه ولا مش جاهزه؟ مش 1 على 1 زائد زد بس هشيل كل زد احطها زد اس كام؟ زد اس 2. مش دي يا جماعه. هي دي انا دي 10 مره شرحها على فكره. هي دي بس هشيل الزد واحطها زد التربيع. كويس. يبقى الكلام ده بيساوي سالب نص فك ده بقى عادي خالص هو 1 زائد زد على 2 زائد زد التربيع على 4 وهكذا. والناحيه الثانيه سالب 2 في افك دي ازاي؟ 1 ناقص زد سكوير زائد زد باور 4 ناقص زد اس 6 وهكذا. حد زعلان؟ طيب. شباب ايه الحاجه المشتركه ما بين الاثنين؟ ايه الحدود المشتركه؟ هل ينفع اسيبها كده؟ كمل المساله اختصر يعني. الكلام ده هيساوي سالب نص وسالب 2 سالب 5 على 2 سالب ربع زد سالب 8 وزائد 2 16 على 8 يبقى 15 على 8 زد تربيع وكفايه الثلاث حدود. تمام يا شباب؟ يبقى احنا برضو هنا اشتغلنا عادي قلنا بنفك حوالين الصفر عشان هو قايل لي في المساله فك حوالين الصفر وبعد كده اشتغلت عادي ايه؟ عادي. تمام؟ طيب حد متضايق او معترض؟ السؤال سهل ولا صعب؟ اتفضل. لو كان قال لي فك حوالين زد نون يبقى 2 ماشي. هيبقى الحلقه الكبيره الحلقه زي دي. كان هيبقى كده ارسمها انت بقى في البيت. اوكي زد ناقص 2 واقل من اسف مش 1 بقى جذر 5 اللي هي المسافه دي. شايف المسافه اللي هي ما بين 2 واي؟ المسافه دي قد ايه؟ مش ده تربيع زائد ده تربيع؟ اللي هي 4 1 5 تحت الجذر تبقى جذر 5. لا يعني طبعا هيبقى بتمر بواحد وسالب واحد. ده هيمر بسالب 1 بس. هو مش لازم يمر. تعالوا نبص المساله دي بقى يا جماعه. زد سكوير انسى هو بص مش دايما كل المسائل تنفع كل الاحتمالات. خد بالك من حاجه. يعني احنا على الاقل بنحاول نعالج المساله على الاحتمال اللي هو يقل عن قال لي بقى هات كل الاحتمالات ساعتها هيظبط المساله سهله شويه. طيب فبلاش بقى تقعد تسرح بخيالك في حاجات كده ايه ممكن ما تبقاش. طيب تعالى نبص المساله الثانيه ثانيه وحاضر.
خليك معايا بقى. زد سكوير اي باور 1 على زد. اتفضل طالب بسرعه. هو في الاولاني هيبقى فرق واحد وعلى زد واحد على زد مش واحد بس. هيبقى معايا ولا هو؟ 1 على زد ناقص اي. الاي دي بتساوي 1. لا انت بتتكلم عن نقطه نفسها، لما تعوض بالواحد هيديك المقام صفر. يبقى لا بتظبط شكلها عادي. طيب تعالوا نبص على الشكل ده. برضه بيقول لي هنا فوق كده. سؤال بقى، اي فوق ده وسابني عايم كده. هنا المشاكل عند زد بكام؟ قال لي هات لود اكسبانشن وسابني عايم. عند زد بكام المشاكل؟ جميل قوي. يبقى هنا زد لود بتساوي سي. يبقى اف زد بتساوي زد سكوير في مفكوك الاي اس زد. طبعا نكررها عشان حضرتك ما تفتكرش. 1 زائد زد ده مفكوك الاي اس زد. تمام. لما اشيل الزد واحطها 1 على زد هيبقى الشكل عامل ازاي؟ اشيل كل زد هنا احطها كام؟ 1 على زد. تمام. 1 زائد 1 على زد مش زائد 1 على زد تربيع على 2 فاكتوريال وافضل شغال. الكلام ده هيساوي زد تربيع 1 زائد 1 على زد زائد 1 على 2 زد تربيع وهكذا. دخل بقى دلوقتي ده يبقى زد سكوير زائد زد زائد نص وهكذا. حد يقدر يقول لي هنا الدومين اوف كونفرجنس قبل ما ننتقل للنقطه المساله اللي بعديها هيبقى الدومين اوف كونفرجنس ايه؟ هي في مشاكل غير الصفر. يبقى مقياس الزد ناقص الصفر اكبر من كام؟ من الصفر واقل من كام؟ عارف شكلها عامله زي الفراغ؟ صح ولا لا؟ انا بس ايه؟ هعزل نفسي اللي هو الصفر بس الباقي هل في اي مشاكل ثانيه؟ فهفضل الريديوس بتاعي لحد صح كده؟ كويس. تعال نشوف مساله ثانيه. ده ستايل تاني من المسائل يا جماعه. كل اللي فات ده ستايل واللي جاي ده ستايل تاني. 1 على اي باور زد ناقص 1. بيقول لي ايه يا شباب؟ بيقول لي هات اكسبانشن لدي بلورال دي اف زد بتساوي 1 على اي اس زد ناقص 1. هل هنا ايه فك حوالين كذا؟ طبعا انا كواحد بشغل دماغي مش انا يعني ايه اس زد ناقص 1 لما اصفار المقام هنا كام؟ خد ده خد صفر. اي اس زد ناقص 1 بيساوي صفر. يعني اي اس زد بيساوي 1. دي اصفار المقام. دي الاصفار بتاعت المقام. تعرف تقول لي الاي اس زد هتساوي ايه لو انا كتبت لك كده هتزعل؟ صح ولا غلط؟ مش اي 2 كي باي ده اي اس اي 2 باي واي اس 4 باي و6 باي كل ده هيديني كوزاين بواحد والساين بزيرو. جميل. يبقى هنا زد بكام؟ اي 2 كي باي. يبقى انا هنا يا جماعه عندي كام نقطه لو رسمت كده الدايره بتاعتي؟ واحده واحده. اي اس زد بواحد. حد زعلان؟ الواحد بتساوي اي اس اي 2 كي باي. مش مصدقني تفكها. لما فوق دي تتفك ازاي؟ مش كوزاين 2 كي باي زائد اي ساين 2 كي باي. ساين 2 كي باي بكام؟ بزيرو وكوزاين 2 كي باي بواحد. صح كده؟ نوصل لايه؟ نوصل ان دايما الواحد هو وهنا برضه ايه؟ ده صفر. طيب حد يقدر يوقع لي الكلام ده على الواي اكسس؟ هيبقى شكله عامل ازاي؟ حط الكي بصفر يديك صفر. حط الكي ب 2 باي او بواحد اسف يديك 2 باي. حط الكي بسالب 1 يديك سالب 2 باي. حط الكي بسالب 2 ناقص 4 باي. فاهمين النقطة ولا فاهم مشاكل؟ جميل. هنا لما اجي افك حوالين زد نوت بيساوي 0. عايز افك حوالين زد نوت بيساوي 0. ايه اصغر حلقة اقدر اخدها؟ حد يسمعني؟ هتبقى ده كده وده. دي الحلقة بتاعتي صح؟ اللي هي اسمها ايه يا شباب؟ مقياس زد اكبر من 0 واقل من كام؟ من 2 باي كطول. صح ولا لا؟ حد زعلان؟ جميل. ابدا بقى حل المسألة دي. اف زد بتساوي 1. يبقى بس واحدة واحدة. أول حاجة عشان أحدد الدومين اوف كونفرجنس أو الحلقة بتاعتي جبت أصفار المقام وشفت إيه أصغر حلقة أقدر أفك حواليها. صح كده؟ طيب بعد كده 1 على إي أس زد ناقص 1. دي برضه فيها بلاوي شوية. ليه؟ هو أنا وأنا بفك حوالين الزيرو دي أنا حافظها ولا لأ؟ لسه كاتبها لك من شوية. يبقى شيل دي وحط كل اللي هو 1 زائد زد زائد زد تربيع على 2 زائد زد تكعيب على 6 كل ده ناقص 1
نقط. طبعا يا شباب الواحد قالوا مع السلامه. طبعا خد بالك من حاجه بقى. كده المساله كامله. كده مسألتي كامله. لازم اعمل عمليه اسمها اسم ايه؟ اسمها مطوله. انتوا معايا؟ يبقى انا كده فكيت الاي اس زد زي ما انا حافظ المفروض كده انت حافظه عشان ده حوالين الصفر. اسف حوالين الصفر. وبعد كده اشتغلت عادي واديت الواحد مع سالب واحد وصلت بالشكل ده. تعالى نعمل قسمه مطوله بقى. لما اعمل قسمه مطوله ايه اللي هيحصل؟ هنعمل دي في واحده والباقي طيب. واحد تعالى. عشان ما بثقش فيكم معلش فهضطر اعملها معاكم واحده بسرعه كده الحاجه. لما اقسم ده على ده يديني كام؟ 6 أس سالب 1 صح ولا لا؟ اضرب ده ولف وارجع يبقى 6 1 6 على 2 6 تربيع على 6 غير الاشارات. كلامي عليك بقى بنكرره تاني تلاقي ده راح يبقى سالب 6 على 2. الناس لحد دلوقتي متضايقه من الكلام القديم ده. تعالى نكمل. اقسم ده على ده يديك كام؟ ناقص نص برضه اضرب وارجع يبقى ناقص 6 على 2 ناقص ربع زد تربيع ناقص 1 على 12 زد تكعيب. غير الاشارات بتاعت حضرتك صح كده؟ انت شايف يا احمد؟ فاهم السؤال؟ مش قوي. طيب يبقى ربع او ناقص 6 اللي هي كام؟ تطلع ناقص 23 على 4 زد تربيع زائد 1 على 12 زد تكعيب. اقسم ده على ده برضه يديك ناقص 23 على 4 زائد لف وارجع وتفضل شغال بهذا الشكل. طبعا عشان الفراغ والزهق وما تزهقش كتير هقف لحد فين؟ ده سؤال مهم قوي. هلاقي الشكل بتاعي بيساوي كام في الاخر؟ 1 على زد كفايه 4 حدود او 3 حدود ناقص نص. انا في حاجه عملتها غلط دي لما بتضرب هنا تبقى النص ودي تبقى على 6 بعد كده ناقص 6 على 2 ناقص ناقص ربع. طيب مش عارف في اختلاف مش عارف بقى مين اللي صح بس يعني اعتقد احمد اكيد صح يعني ففي اختلاف في الرقم بس ده يعني ده صح بس الرقم ده عنده 1 على 12 فراجع بقى وانت بتحل بايدك كده شوف مين اللي فينا صح يعني مش مشكله. دي غلطه تفصيله صغيره فهيبقى ده الشكل ايه بتاعي صح. الدومين اوف كونفرجنس هنا كتبناه ولا لسه؟ يبقى ده الدومين اوف كونفرجنس صح والمفكوك هيساوي كام؟ هيساوي حد عنده مشكله؟ امتى بشتغل بالطريقه دي بقى من الاخر؟ عشان هنكمل كام مساله عليها. لما يبقى فوق عندي 1 وتحت كام؟ ده اللي ليها مفكوك. اي اس زد ساين كوزاين شاين كوشاين كل ده. الطريقه بتاعت الرسم المطوله تمام؟ فوق 1 وتحت في اي داله ساين او اي اس زد او كوزاين. تعال ناخد واحده ثانيه. ايوه اتفضل. اللي بيسال ما كانش ينفع كذا زي دي كده يعني خلينا مثلا كانها 1 على 1 بس زد يبقى كده 1 دي ما كانش ينفع كانها 1 على 1 ليه بقى؟ هي دي زد لازم تكون دي زد. طب ما انا هخلي مثلا زد او زد تربيع مش لازم. خلي اوعى تعمل كده. خلي مثلا اليو اس زد لسه يا شباب. خلي اليو اس زد ده بيو واحط بدلاله اليو بعد كده احط الزد وبعد كده دي فكره دي ممكن بس هو قال لي في بعض لا يوديها اليوم بس ساعتها هتكون حوالين كام؟ هتكون حوالين 1 صح؟ هجيب اللين بقى اجيب مع حاسسها موالي. طيب تعالوا نبص على دي يا شباب. هنعمل ايه هنا؟ سمعني انت بقى. كونسيبت زد 1 على الصاير. العكس كتير بقى. 1 على الصاير صح؟ اصفار المقام هنا كام؟ هي الصاير زد امتى تساوي صفر؟ انا عايز اجيب المفروض ده. اللي هي فين لو مش الزد اللي بتساوي 2 كي باي او كي باي بس اسف صح ولا لا؟ اللي هي باي و2 باي وسالب باي جميل. طبعا دي لو جات لك مساله شيت واحد كنا بنعمل ايه؟ نفكها ونسوي الحقيقي بالحقيقي والتخيلي بالتخيلي ونحل عادي زي ما عملنا اول سكشن ده لو انت فاكر.
فنرجع للمسألة. يبقى انا عندي باي مش عارف اتم كل ده ازاي. طيب باي وسالب باي ده باي وسالب باي و2 باي وسالب 2 باي وافضل شغال كده يمين وشمال صح؟ طيب لو انا بفك برضه حوالين زد نقطة صفر كويس؟ ايه اصغر حلقة اقدر اشتغل عليها؟ طبعا دي معايا ولا مش معايا؟ معايا. كله متفق هتبقى ابسوليوت زد اكبر من صفر واقل من الباي. هبداها بس تكملتها موجوده بقى عشان ما اكررش الفكره. هتساوي ايه في زد؟ هتساوي كام شباب؟ 1 على سمعني انت صوتك بقى. الساين زد هشيلها واحط مكانها ايه؟ المفروض بتاعها صح كده اللي هو ايه؟ زد ناقص زد كان جايب على 3 فيكتوريا زائد زد أس 5 على 5 فيكتوريا. بعد كده هعمل عمليه ايه يا شباب؟ عمليه قسمه مطوله او لونج ديفيجن صح كده؟ ها في اي مشاكل؟ اتفضل. دلوقتي الاي بار الاكسبريشن او الساين لازم تفكهم لو عن الصفر بس حاجه الصفر جايه قدام جايه قدام. لا لو عند الواحد او جايه قدام. طيب غلط. ده هيبقى جوايا يا باشمهندس نقع فيها مشاكل. ما ينفعش. كويس. لا هنا بيقول لي فكي حوالين زد نقطة صفر. ايه فكي حوالين زد نقطة صفر. بس تمام ولا ايه؟ ها مين تاني؟ شوف مسألة دي. اوجد مفكوك او اوجد تيلور او اوجد لورال اكسبانشن. اوجد لورال اكسبانشن لواحد على زد تربيع في ساين زد كويس كده او شاين زد لما يكون زد نوت نزل كويس كده. لو جيت سالت اي حد بقى وقلت له هو الاصفار المقام بتساوي كام؟ امتى شاين زد بتساوي صفر؟ حاولها لساين اي زد اي كي باي كويس كده. شاين زد بتساوي صفر. لو حللت المعادله دي هتديك الزد بتساوي اي كي موجب او سالب طبعا. كده موجب او سالب 1 وموجب او سالب 2 وهكذا. طيب يبقى ده الزد ايه بتاعي. قول لي كده هنكمل دي ازاي بقى؟ طبعا كل ده موضوع الاسم المطوله بس عشان ما نضيعش وقت واحنا محتاجين نقول افكار ثانيه وكمان جزء دكتور شريف فمحلول بالتفصيل للاخر بارقام ما تقلقش يعني. دي نعمل فيها ايه؟ معلش جت باي كي منين؟ باي كي باي حط شاين زد بتساوي صفر. ايوه فكها بالشاين اكس بلس اي واي شاين كوشاين بس اي كوشاين شاين وحل الحقيقي بيساوي صفر والتخيلي بيساوي صفر هتوصل لحاجه. معايا ولا لا؟ زي اللي هو زد بيساوي اي مش قلنا نحل اي حاجه بتساوي صفر بنفكها حقيقي وتخيلي ونساوي الحقيقي بصفر والتخيلي صفر صح ولا لا؟ هنعمل نفس الكلام هنا تمام؟ طيب فهنا الزد بيساوي اي كي باي وتكمل مسألتك عادي خالص. طيب دي بقى فيها فكره مختلفه عشان بس نبقى بنقول كل الافكار حتى لو مش بنكملها للاخر. طبعا دي مساله اكتر شويه بيقول لي حاضر زد سكوير بس مش كان بيحصل دي مش التفصيلين حل المعادله ازاي؟ لو يعني الكلام اهو فكره دي شاين كوشاين بلس اي شاين صح؟ وناخد الريل يساوي 0 والايماجن يساوي 0 يبقى عندي كام معادله كمان؟ معادلتين طيب كويس كده؟ ده بس عشان كل اللي بيسال يا جماعه عشان واضح ان ده سؤال عام. ازاي جبت النقطه دي؟ عشان دي هتبقى مشكلتك في المساله دي. اشتغل كده شاين زد شيل زد حطها اكس بلس اي واي فكها شاين كوشاين بلس اي كوشاين شاين. هنا بقى كام معادله لما بفكها؟ مش الحقيقي بيساوي صفر والتخيلي بيساوي صفر واحلهم مع بعض اجيب الاكس والواي
مش ده اللي عملناه في سكشن؟ ايوه. تعال نبص بقى زد سكوير ساين 1 على زد ناقص 1. بيقول لي فك دي. هي دي فكها حوالين كام؟ مش قايل لي على فكره. بس انا واخد بالي اصفار المقام هنا كام؟ ايه النقطه اللي فيها مشاكل؟ زد بتساوي كام؟ زد بتساوي 1. كله مقتنع يعني؟ ان دي النقطه اللي فيها مشاكل. عشان عندها في حاجه اسمها ساين ما لا نهايه. جميل. تعالى بقى نبدا نشتغل. سؤال ده سؤال بقى يا باشمهندس. ساين 1 على زد ناقص 1. دي نفكها ازاي المساله؟ يعني نفس زد؟ هو انا كده يا جماعه يعني مش عارف لو انت معايا يعني هفك حوالين زد بكام بس الاول؟ حوالين زد بواحد. حلو. يبقى اي قوس عندي زد ناقص كام؟ زد ناقص 1. جميل. ده على الشكل ولا مش على الشكل؟ يبقى لازم اظبطه. ازاي اظبطه؟ اعمله كده. لو عملته كده هتزعل. زودت 1 ونقصت 1 صح؟ وهنا ساين 1 على زد ناقص 1. يلا يا شباب فك التربيع ده. الاول تربيع. الاول في الثاني في 2 والثاني تربيع. حد مكتئب او حاجه؟ جميل. الساين زد كانت بتتفك ازاي بقى؟ الساين زد يعني المفروض تقولها لي بقى. انتوا مش عارفين صعبين ولا لا؟ الساين زد بتتفك ازاي؟ زد ناقص. هشيل الزد واحطها كام؟ 1 على زد ناقص 1 صح ولا لا؟ جميل. بتكلم يعني حاسس ان انا بتكلم في فراغ والله. طيب فاوصل للشكل ده كده صح؟ زد ناقص زد تكعيب على 3. لو بتذاكر هتبقى معاك زد ناقص زد تكعيب على 3 زائد زد اس 5 على 5 وهكذا. تمام؟ طيب نبص على الشكل ده كده. ندخل ده جوه بقى يا شباب. تمام؟ هيساوي امسك ده طالما فيه بقى يبقى زد ناقص 1 او يعني من الاخر كده زد ناقص 1 اس 1 تيجي منين؟ ده رياضه مالوش علاقه بالمنهج. لو انت مش فاهم كده في المنهج تقول زد ناقص 1 تربيع في 1 على زد ناقص 1 مش بزد ناقص 1. ناخد من اقل باور. اقل باور لما اضرب ده بده اللي هو 1 على 120 في زد ناقص 1 اس سالب 5. اللي بعده زد اس سالب 4 تيجي منين؟ لما اضرب ده بده يبقى 1 على 60 في زد ناقص 1 اس سالب 4. زد اس سالب 3 تيجي منين؟ لما اضرب ده بده او ايه كمان عندك حاجه ثانيه؟ بس يبقى ناقص 1 على 6 زد ناقص 1 ايه؟ صح. يبقى زائد 1 على 5 هتديني رقم هنا صح؟ ماشي. بعد كده زد الحد المطلق يجي لما اضرب ده يديني 2. الترم ده يديني زد ناقص 1. طبعا انا بفكرك بزياده يعني بس انت فاهم اصلا بتعمل ايه؟ بص في الفكره. خلص لي بقى المساله دي. نكتب الدومين اوف كونفرجنس ازاي؟ دومين اوف كونفرجنس ناقص 1 مقياس زد ناقص 1 اكبر من كام؟ عشان عايز ابقى ديليتد نيبرهود حواليا او يعني نقطه كده حواليا واكبر من كام؟ واقل من ايه؟ اقل من كده. ده دومين اوف كونفرجنس صح ولا غلطان؟ كده. انا عايز بس معلش حد بيكتب وردات البروجكت. واحد بس كتب موبايلين كده. عايز فاهم واحد في الاول اهو. حد عارف في الاول ولا ركز معايا بقى بعد اذنك. دي حته نظري بس ممكن يعني تلاقي عليها حته سؤال يعني يجي سؤال بس هي حته نظري. ايه معنى كلمه سنجلر بوينت؟ هي النقط اللي عندها مشاكل او النقط اللي الداله عليها غير متصله. بيعملوا كلاسيفيكيشن او بيقسموا السنجلر بوينتس دول لثلاث انواع. ايه الثلاث انواع دي؟ زي ما كل الناس بتتكلم عليها. حاجه اسمها ريموفبل كلمه غريبه، حاجه اسمها بول اوف اوردر امز، وحاجه اسمها اسينشال يعني ضروريه اسينشال سنجلر. ايه الفرق ما بينهم؟ ده اللي عايزين نتعلمه دلوقتي. يعني انا لما ببص على مساله كده هنا زد بكام سنجلر بوينت؟ ايه المشاكل بتاعتها؟ الداله مش متصله هنا ومش عند زد. طب دي انهي نوع من الثلاثه؟ ما تيجي نشوف بقى. الكلام ده بيساوي زد ناقص مش عملنا كده يا شباب من كام من شويه؟ على زد حد متضايق؟
وفك اقسم اللي فوق على اللي تحت زي ما عملنا من سؤالين، عملناها بالتفصيل. جميل. السؤال هنا بقى ايه يا شباب؟ السؤال هنا ايه؟ في كام حد، اسمع بقى كويس، في كام ترم هنا الباور بتاعه سالب؟ في كام ترم الباور بتاعه نيجاتيف؟ هنا في كام ترم حد الاس بتاعه سالب؟ هل في؟ ساعتها نسمي ان الزد بتساوي صفر ريموفابل سنجولاريتي. يعني بالبلدي كده يمكن التخلص منها. يمكن التخلص منها. عارف ليه يمكن التخلص منها؟ لما فكيت دي كده كسيريز، هل الصفر بقى بتسبب لي مشكله؟ ولا خلاص خلصت منه؟ صح كده؟ يبقى ببساطه الريموفابل ده لما اجي افك الاكسبانشن نو نيجاتيف باور. ما عندوش اي ايه؟ باور سالب. تمام كده؟ طيب ده اللي هو الريموفابل سنجولاريتي. تعالوا نشوف النوع الثاني، حاجه اسمها بول اوردر ام. لو كتبت لك بعد ما عملت الاكسبانشن ده كده يا جماعه، اف زد بيساوي ايه اوف سالب ام زد ناقص زد نود اس سالب ام زائد ايه اس سالب ام زائد 1 زائد 1 زد ناقص زد نود اس سالب ام ناقص 1. وفضلت شغال كده لحد ايه اس سالب 1 زد ناقص زد نود اس سالب 1 زائد ايه نود. تعرف حضرتك تقول لي هنا في كام ترم سالب؟ ضربته سالبه يعني؟ كام ترم هنا ضربته سالبه؟ ده وده وده وده. انا بدات اعد من واحد او من ثالث واحد كم مره؟ لحد ايه؟ يبقى في كام ترم هنا نيجاتيف؟ ام. ساعتها هنسمي الست نوت دي بول اوف اوردر ام. بول اوف اوردر ام دي يعني سنجولاريتي او نقطه عندها مشاكل بتطلع لي كام حد ضربته سالبه ام. تمام؟ تعالى بقى نطبق الكلام ده بمثال عشان نفهم. لما اقول لك ايه اس زد على زد ناقص 1 اس كام؟ اس 2. صح كده؟ تعالوا نفك دي كده، هنعمل ايه؟ نفك دي ازاي؟ هو هنا المشاكل عند زد بكام مبدئيا؟ السنجولار بوينت زد ايكوال كام؟ الزد نوت سمعني كام؟ 1 اللي هي اصفار الارقام. جميل. يبقى هنا زد نوت بتساوي 1. تعالوا نفك دي كده ونشوف ايه اللي هيحصل. هل ينفع نفكها اصلا؟ لازم اظبط شكلها ازاي؟ اضرب قياس ممتاز. طبعا اللي واخد باله واللي فاهم الكلمتين اللي قلناهم بقالنا يجي ساعه ولا حاجه هيقول لي ايه اس دي ما يعرفش يشتغل معانا. هي دي تتفك امتى بس؟ لما يكون الزد صفر. طب لو عايز بقى افك دي حوالين الواحد لازم يبقى شكلها عامل ازاي؟ صح كده؟ طب ازاي اوصل دي؟ اقسم على ايه؟ وما دام قسمت على ايه لازم اعمل ايه؟ اضرب في ايه؟ صح؟ يبقى كأن الكلام ده بيساوي يعني ايه اس زد على زد ناقص 1 تربيع. لو ضربت في ايه وطرحت ايه كده عملت حاجه غلط؟ جميل. يبقى الكلام ده هيساوي ايه؟ على زد ناقص 1 تربيع. طبعا دلوقتي حضرتك بتفك حوالين الواحد، يبقى ده جاهز ولا مش جاهز؟ فبركنه بره، صح؟ تعال نفك الايه بقى من هنا. تتفك ازاي؟ 1 زائد زد ناقص 1 زائد زد ناقص 1 تربيع على 2 فاكتوريال وافضل شغال كده. تعالى دخل ده جوه بقى، بص ده دخل جوه، يحصل ايه؟ ده لما يضرب في الواحد يديك زد ناقص 1 اس سالب 2. وده لما يضرب في ده يديك زد ناقص 1 اس سالب 1 زائد 1 على 2 فاكتوريال زائد 1 على 3 فاكتوريال في زد ناقص 1 وهكذا. طبعا اللماح وانا شغال معلش شغال سنه سريع بس اللماح هيقول لي هنا في كام ترم ضربته سالب؟ في كام حد ضربته سالب؟ انت معايا ولا لا؟ كام ترم؟ 2. يبقى ده اسمه بول اوف اوردرز كام؟ فهمت قصدي؟ يبقى معنى يبقى بول اوف اوردر ام بيبقى عندي ايه؟ ام نيجاتيف باور. ده معناه بول اوف اوردر 2. تمام؟ وطبعا على فكره انت لو واخد بالك هي دي اس كام اصلا؟ اس 2. طبعا مش دي ما بتنفعش في كل المسائل على فكره، لازم تفك زي ما انا عملت كده بس في مسائل بتنفع. ده اس 2 يبقى بول اوف اوردر. لو اس 3 يبقى بول اوف اوردر 3. بس ما بتنفعش في كل المسائل عشان بس الناس ما تقولش كلامي فنجر. ايوه لو اللي فوق ساين، لو اللي فوق ساين او حاجه ثانيه حاجه هتطير. ايوه في حاجه فعشان نريح دماغنا بنشتغل عادي الخلاصه يعني. واشوف عندي كام حد ضربته سالبه يبقى ده هو البول اوف اوردر نيجاتيف. تمام؟ طيب تعالى نشوف. اتفضل. الواحد هيطلع لي ناقص 1 هيبقى لي بس زد جوه، فالزد دي هتطلع لي
فيهم واحد بس هو اللي هنا بنفكر فيها بس دي زد الاوصال بس لا جوه الكورس نفسه فواحد زائد زد ناقص واحد واحد زائد واحد. لا ما قررناش كده. انت عايز كل يا بابا انت عايز كل الاشكال اللي تطلع فيه. احنا امال احنا ليه عمالين نظبط الشخصيه بالصوت؟ تمام؟ طيب يبقى دي اوردر. اخر نوع عندي بقى حاجه اسمها رقم 3 يا جماعه، ده في حاجه السكشن بتاع الكومبلكس اسينشال سنجولاريتي. واضح ان ده عنده مفيش نيجاتيف سيرف وده عنده عدد محدود، ده هيبقى عنده كام؟ انت عارف زي ايه يا جماعه؟ اي باور بتفكر ازاي؟ اي باور 1 على زد الوسطين. هو السنجولار بوينت بتاعتي سعيد انت قوي. ايه اس كام؟ 1 على زد ناقص، يا رب تفضل سعيد بعد الامتحان. ايه اس 1 على زد ناقص 2، هنا بفك حوالين زد بكام؟ حوالين زد بيساوي مين السنجولار بوينت؟ النقطة اللي عندها مشاكل. يعني عشان قلت زد بكام؟ ب2 صح كده؟ يبقى هنا حلو. تعرف تفك دي ولا لا؟ مش دي هي دي. بس هشيل الزد احطها 1 على زد ناقص 2. تعالوا نبص مع بعض. 1 زائد 1 على زد ناقص 2 زائد 1 على زد ناقص 2 تربيع 2 فاكتوريال وهكذا. طول ما انا شغال يا جماعه كلها حدود سالبه ولا فيها حدود بتاعه درجتها؟ مش ده اس سالب 1 ده اس سالب 2 اللي بعده هيبقى اس سالب كام؟ سالب 3. يبقى انا عندي كام حد درجته سالبه؟ عدد قد ايه؟ عدد لا نهائي صح ولا لا؟ ساعتها بقول دي ايه؟ essential singularity. فهمنا الفرق ما بين الثلاث انواع ولا لسه حد متضايق؟ يبقى الريموفابل ما فيهاش ولا تاني دي كله بقى الريموفابل يا باشمهندسه ما فيهاش ايه؟ لما اعمل المفكوك ما فيش ولا حد درجته سالبه تمام؟ البول اوف اوردر ام بيبقى عندي قد ايه؟ ام نيجاتيف باور والاسنشال عدد لا تمام؟ طبعا دي هتفيدنا قدام في حاجه اسمها التكامل لما نبدا نشتغل عليه بطريقه ثانيه. ده بالنسبه لجزء دكتور ابراهيم جمعه. طبعا لو في حاجه انا نسيتها بقى المحاضرات انت يعني المحاضرات غالبا لما بصيت كده احنا جايب بطولات تقريبا كلها. لو في كلمه او حبه زياده حاجات بسيطه زياده برضه كده بس الاساسي كده في الكومبلكس عندك من سيكشن 1 لحد سيكشن كام؟ اللي هو سيكشن 1 وسيكشن 3 وسيكشن 5 دول كلهم كومبلكس يا جماعه. ده اللي عاملين اللي بقى لنا كام اسبوع صح؟ تعالى بقى كان ناقص حته صغيره بس في جزء دكتور شريف، تعالى نشرحها حاجه اسمها ال يو فاكتورايزيشن. من الاول كده خدنا في شيت 1 البروبرتيز الترانسبوز والانفرس واسباب كل الكلام ده سيكشن رقم 2. بعد كده سيكشن 4 المره اللي فاتت خدنا جاوس بكل حالاته بقى اللي هو حل وحيد او يونيك سوليوشن وانفينيت نمبر ونو سوليوشن صح؟ وبعد كده خدنا رانك لو فاكر وشفنا ازاي رانك بنحسبه، واخر حاجه قلناها الاستقرار الخطي صح؟ لا انا اشوف شويه فيكتور لينير اندبندنت ولا اندبندنت ده كل اللي فات في المنهج تمام؟ نشوف بقى الحته اللي باقيه لنا. ايه الحته اللي باقيه لنا في السكشن الجديد شيت 3 حاجه اسمها ال يو فاكتورايزيشن. بالراحه بقى مع بعض. لو انا عايز احل يا جماعه سيستم خلاص؟ لو عايز احل سيستم اسمه AX بتساوي دي AX بيساوي دي ده سيستم المعادلات او شويه معادلات خطيه عايز احلها واجيب الاكس بكام كمتجه. ايه اللي هو بيقترح؟ بيقول لك هفك الايه ده بدلاله تو ماتريسيز او بدلاله مفروضتين حاجه اسمها ال دي اللي اسمها اللور دي شكلها عامل ازاي؟ بتبقى ارقام هنا وزيرو فوق صح ولا لا؟ واليو اللي هي الأول دي معناها ايه؟ ارقام فوق ده معنى اليو ده معنى ال يا جماعه كويس؟ يبقى انا هفك الايه ال فوق. طبعا ليه بيعمل الكلام ده؟ عشان يسهل على نفسه الحسابات تمام؟ طيب اول حاجه بيعملها ايه؟ ركز بقى معايا ما تقولش ازاي عشان دي اللي بتحل بيها اي مساله. بنسمي الايه ال فيو يبقى انت هتشيل الايه دي تحطها ال فيو في اكس بتساوي ال جي تمام؟ لو خدت يو في اكس دي سميتها واي حد هيزعل؟ كويس يبقى بسمي يو في اكس بسميها واي ساعتها ايه اللي بيحصل؟ مرتجع اسمه واي ساعتها يبقى لو رجعت للشكل ده اللي هي معادله دي يبقى ال اشيل ده واحط واي يبقى ال في واي بيساوي تمام؟ امسك ال واي بيساوي ده احله عادي اجيب الواي بكام؟ بعد كده ارجع احل دي اللي هي المعادله يو في اكس
بيساوي واي اجيب مين؟ اجيب اكس. فهمنا الفكره؟ طبعا ايه ميزه الكلام ده دايما هنشوف المساله دلوقتي بالتفصيل بالخطوات واحده واحده لحد الاخر عشان دي مساله مهمه جدا. ازاي بنمشي في المساله بتاعتنا. تمام؟ طيب. طبعا هو جزء الماتريس كله مفروض يعني المفروض عندي 4.2 1 1 3 1 1 1 5 اكس واي زد بيساوي 11.2 و10 و18. تمام يا شباب؟ طيب حد بقى معاه آلة؟ خلينا بس معايا كده على جنب واحد بس معايا آلة 4.2 بتساوي كام؟ ككسر 21 على 5. حلو. يبقى لو شلت دي وحطيتها 21 على 5 محدش هيقدر. جميل. تعالوا بقى مع بعض واحده واحده. انت ايه اللي انت بتعمله ركز بقى عشان دي حته مهمه قوي. اهم حته سيكشن النهارده. انا عايز اوصل دي يا جماعه لأي شكل. هدفي ان انا اوصل دي بالشكل ده. ارقام وتحت اصفار. يبقى تاني دايما هدفي اوصل الاي لليو. عايز اعمل ايه؟ اوصل الاي لليو. يبقى كحد طبيعي خالص هيعمل ايه؟ هيمسك ركز هيمسك الرقم ده يصفر بيه اللي تحته واللي تحته صح؟ وبعد كده يروح ماسك ده بيصفر بيه ده تمام؟ عشان اصفر ده هذا بصفر الاول في كام؟ سالب 5 على 21 فار 1 زائد ار 2 وهحط ده في ار 2. حد زعلان؟ طيب الاقي شكل عامل ازاي بقى؟ طبعا 11 برضه ده سيبك منها دلوقتي خالص. يبقى 21 على 5 1 1 لما اجي اصفر ده يبقى زيرو. اضرب ده بسالب 5 على 21 وده على 21 يطلع لك رقم معلش استعين بالارقام بقى 53 على 21 تمام؟ وهنا 16 على 21. حد متضايق من الكلمه دي؟ جميل. الخطوه اللي بعدها هعمل ايه يا شباب؟ همسك ده الكلام اعدادي همسك ده صفر بمين؟ الحاجات اللي تحت نفس الكلام هضرب في سالب 5 على 21 واجمع هيبقى ده زيرو 11 على 21 عشان بس ما اغلطش في حاجه تبوظ المساله و100 على 1. حد زعلان يا جماعه؟ جميل. خد بالك من حاجه طول ما انت شغال انت لازم تعمل كده. طبعا هي دي هتوصل لمين يا جماعه؟ فيديو. طب المفروض واحد يسالني هي ايه اللي فيها صح ولا لا؟ تعالوا نشوف بقى في الاليمنت. بتبدا تحط الار عادي خالص في اول خطوه وطول ما انت شغال انا كده عملت خطوه صح ولا يا جماعه؟ اول خطوه ركزت وانا بجيب الاي 1 شايف انت هنا عملت ايه؟ ضربت هنا في كام وكام؟ مش انا ضربت ده بسالب 5 على 21 وضربت ده بسالب 5 على 21 صح كده؟ شايف الرقم ده؟ تحطه هنا بس بعكس الاشاره. كويس كده؟ هو انا كنت ضربت اول رو في 5 وكنت اشتغلت من غير الفراكشن مش مشكله. تمام؟ ونفس الكلام ركز. ايه؟ نعم؟ ما دي طريقه عشان دي جايه من الطريقه. طيب وهنا برضو احط 5 على 21 0 1. تاني بقى عشان اللي مش هيفهمها هيتعب بعد كده وهو بيذاكرها عشان مش مباشر. دي بشتغل بيها لحد ما وصلت لهنا. فيها اي مشكله في الخطوه دي؟ شايف انت هنا ضربت كام؟ ده عشان تودي من الصف الاول للثاني صح؟ تاخد الرقم ده وتحطه هنا بس بعكس الاشاره. حد زعلان؟ طيب عشان اصفر الصف الثاني عملت ايه؟ ضربت الصف الاول في كام؟ سالب 5 على 21. اخد الرقم ده واحطه بعكس الاشاره. لحد دلوقتي حد متضايق؟ جميل. اللي بعده دلوقتي الدور على مين؟ الدور على ده صح؟ هضربه في كام؟ سالب 21 على سالب 21 على 53 صح؟ يبقى سالب ار 2 واحط الناتج في ار 2. جميل. اوصل لايه؟ للموجب اسف. يبقى 0 1 53 على 16 وفوق 21 على 5 1 1 وتحت 0 و11 على 21 و100 على 1 كام؟ 100 على 1 بس 11 طبعا عشان
هيعمل ايه؟ بدل 11 دي انهي 16 دي 16 11 على 16 انت متاكد؟ يعني دي غلطه؟ سياسه 25 زي ناخد دي غلطه يعني 16. طيب مش مشكله. خلاص انا مش واثق سنه 5 على 21 زي 21 سنه 5 على 21 سنه 5 على 21 زي 21 على 21 هي الثلاثه 21 على 21 لا 16 دي تحت اه واحد اجمع بقى ماشي. تعالى نكمل يا جماعه. يبقى دي الشكل بتاعي. اعمل نفس الكلام الناحيه الثانيه. يعني اعمل نفس الكلام الناحيه الثانيه. انا هنا ضربت بكام؟ 21 على 53 حطها بعكس الاشاره. يبقى الشكل عامل ازاي؟ 53 خليها 58 لا مش ممكن. الارقام كلها بايظه. زي 5 زي 3 انهي واحده؟ 53 58 متاكد؟ ايه كمان؟ معلش غلطه من حاجه. يبقى دي 21 على 58 يا جماعه. خلاص ركز معايا. ودي 1 ودي 0 ودي 5 على 21 و5 على 21. طيب كلام جميل جدا. بعد كده طبعا الواحد ده مش مشكله. اوصل بالشكل ده. دلوقتي هعمل ايه يا جماعه؟ همسك الواحد ده اصفر بيه كام؟ انت معايا بس معلش في غلطه ارقام يعني دي بس الغلطه دي بتعدلها بقى يعني خليها تاني. غالبا السكشن ارقام غلط يعني. تنزل لكده ومن هنا تنزل لايه؟ لهنا. كويس كده؟ طيب هنا دول اعمل ايه يا شباب؟ اضرب ده في كام؟ 4 على ناقص. معايا ولا في مشاكل؟ اضرب ده سالب 16 على 21 تلاقي 21 احسب لي بقى معلش 21 على 5 1 2 1 مسألة ودي كام بقى؟ تبقى دي كام ساعة؟ ايوه 42 على 21 تطلع 2 مش عارف ليه الارقام معلش الارقام عاليه. طيب اوكي تمام. ودي 0 دي 0 دي تبقى كام بقى؟ بتضرب دي سالب 16 على 21 تضرب دي بسالب 16 على 21 ضربتها بتضرب في الناتج بعيد لحد معايا معلش اضرب دي كده بسالب 16 على 21 واجمعها على 100 على 21 اسمع شويه اجمعها على كام؟ اجمعها اضرب ده بسالب 16 على 21 واجمعها 132 على 29 32 على كام؟ 132 على 29 على 29. طب يا شباب خلاص ركز معايا. انا عشان امسك دي يا شباب خلاص عشان امسك دي صفر دي عملت ايه؟ سمعني كده. ضربت الصف ده بكام؟ سالب 16 على 21 وجمعت على الصف الثاني وحطيت الناتج في الصف الثاني. حد يتوقع هيبقى شكل ايه الكلام ده عامل ازاي؟ الرقم ده هيتحط فين؟ هيتحط بعكس الاشاره بس فين؟ مكان الصفر صح؟ يبقى 1 0 0 5 على 21 1 0 5 على 21 و16 على 21. طبعا دلوقتي هو 1 بس. هتوصل لحاجه كويسه قوي يا جماعه ان دي هي ال بتاعتك. دي هي مين؟ ال بتاعتك. خلاص 5 على 21 اللي تحت ما ينفعش تفضل ثابته. انهي واحده؟ تحت عشان عملنا حاجه هنا؟ لا ما هنا ما بتعملش اليمنت لا يا جماعه افهمني بس ركز بقى معايا. عايز الاول انتوا معايا لحد فين؟ مسكت ده صفات دول كله فاهم؟ دول بس عليا فاهم؟ كويس. عملت ايه الناحيه الثانيه؟ بتحط الارقام بعكس الاشاره بس. الارقام اللي انت عملتها دي تحطها بعكس الاشاره في مكانها. يعني ده بتاع الصف الثاني احطه في مكان الصف الثاني وده بتاع الصف الثالث احطه فين؟ الصف الثاني. اللي بعده مسكت ده ضربت بعكسه وصفرت بعد كده صح؟ وانا بصفر ضربت في كام؟
16 على 21 او اقدر هنا كام؟ كانت 16. يا جماعه هنا ما بشتغلش عليها والله، انا هنا بعمل ايه؟ بحطها زي ما هي بس بشيل الصفر واحط مكانها كام؟ 16 على 21. فهمنا النقطه؟ كويس. يبقى دي ال بتاعتي، وفين اليو؟ يبقى دي اليو بتاعتي. لحد دلوقتي في مشكله؟ يبقى كده جبنا ال بكام وجبنا اليو. تعالى نكمل بقى، معلش استنى. يبقى ده ال وده بتحل ال واي بتساوي بي. ازاي الكلام ده؟ اكتب بقى ال بتاعتك 1 0 0 5 على 21 1 0 5 على 21 16 على 21 1 واي 1 واي 2 واي 3. الكلام ده بيساوي، ركز بقى معايا، بحط الناحيه الثانيه مين؟ البي. البي هنا بتساوي كام في المسألة؟ 11.2 و10 و18. الناس معايا؟ يبقى 11.2. حد مش معايا شباب؟ طيب هنا بقى بنشتغل بحاجه اسمها ايه؟ نحضر المحاضره يبقى عادي. فورورد سبستيوشن. يعني ايه فورورد سبستيوشن؟ هو اسهل هنا اكتب المعادلات من فوق ولا من تحت؟ من فوق لتحت. يبقى دي اسمها فورورد سبستيوشن. يبقى انت تاني خطواتك بتشتغل عادي، جبت اليو والال، فهمت كويس؟ تعالى بقى نحل ده. ال واي بيساوي، دي الخطوه الثانيه، الستيب الثاني. اول معادله واي 1 بيساوي الكلام ده. تاني معادله 5 على 21 في واي 1 زائد واي 2، الكلام ده بيساوي 10. حد معايا بقى اكس واي 2 كام؟ ولا موجوده؟ هتلاقي واي 2 22 على 3، دي صح ما فيهاش مشكله. اخر معادله اكتب دي 5 على 21 في واي 1 زائد 16 على 21 في واي 2 زائد 1 في واي 3، الكلام ده بيساوي 18. ماشي؟ منه اجيب واي 3 بتساوي 700 كام؟ 792 على 53. كويس كده يا شباب؟ يبقى تاني انت جبت واي 1 واي 2 واي 3. حد عنده مشكله؟ ناقص ايه الخطوه بقى لو انت فهمت اللي شرحته؟ ناقص احل مين؟ مش انا خلاص جبت دي خلاص؟ احل يو في اكس بيساوي كام؟ بيساوي واي. يلا نكتبها ونحلها اهو. يبقى دي ستيب رقم 2 ودي ستيب رقم 1. جبنا ال يو. تعالوا نشوف ستيب الثلاثه، كلام سيستماتيك مساعد. حل يو اكس بيساوي واي. الواي انت جبتها دلوقتي فنصها زي ما هي 11.2 22 على 3 7 9 2 على 3. وهنا الاكسات، وهنا بتحط الابر اللي انت مطلعها هنا. طيب لحد دلوقتي مشكله؟ هنا عايز اشتغل باكورد ولا اشتغل فورورد؟ اشتغل فورورد سبستيوشن ولا باكورد؟ عشان اجيب الاكسات مين اسهل؟ مش اول معادله تديني من تحت اكس 3 بكام؟ وتاني معادله تديني اكس 2 بتساوي كام؟ صح كده يا شباب؟ واول معادله تديني اكس 1 بتساوي ها فهمنا النقطه ولا في مشكله؟ فهمنا بنمشي ازاي؟ يبقى انا بعمل ايه يا جماعه باختصار؟ باول خطوه بجيب ال واليو، بعد ما بجيبهم بروح احل دي، اجيب الوايات، بعد ما اجيب الوايات ارجع اجيب الاكسات. تمام كده؟ طيب مين عنده سؤال في النقطه؟ طيب كلنا فاهمين يعني؟ كويس. جماعه اول 10 صفح بقى من سكشن 6 من بيج 1. كل ال 10 صفحه دي اكزامبل على اللي ممكن ناخد واحده كمان دلوقتي على ايه يو فاكتورايزيشن. تمام كده؟ طيب حد كان عنده سؤال صح؟ الكوفيشنت بتاعت ال اللي كنت بقولها ازاي؟ الايه؟ بتاعت ال اللي هي الكوفيشنت بتاعتها ازاي؟ طب ازاي؟ شايف ده؟ ده بتاع تحطه فين؟ انت بتظفر بيه ده؟
ده مكانه فين هنا؟ تروح شايله وحطه بعكس الاشاره معايا ولا لا؟ طب شباب هنحل مثال كمان نحل بس مثال كمان نحل الانتريشن ناخد في الانتريشن. طب ابدا انهي طريقه ما هو كذا طريقه انت اللي هو انت المساله اصلا اللي هو الباشمهندس بيشتغل بيشتغل لو حضرت الشيخ ممكن يسمع الباشمهندس لا مش مع الدكتور شريف مع الباشمهندس الثاني قال لي هو قال لك ايه بالظبط؟ قال لي حد ليه قال لي حد ليه كان بكره حاجه قال لي الباشمهندس ايه برضه الاسبوع ده هقول لكم حد ليه الباشمهندس هو قال لي طب يا شباب هو دي عايز اتاكد منها بقى باشمهندس احمد سعيد اللي هو يعني هو غالبا بيتواصل مع الدكتور حد ساله على القصه دي قال ايه؟ سال الدكتور قال مش جاي قال لي كويس قوي يبقى دكتور شريف ده على ارض هو بالظبط ما تنساش اتجوز اللي هي الاتريتيف ميثود هي هبله قوي بس عشان ما تاخدش على نفسك كل ده وانت ما بداتش تذاكر اصلا ف خلاص احنا هنذاكر ايه يا شباب المفصل ده اول 5 سكاشن كلهم ما عدا حاجه اسمها الجرامش ميثود دي مش معانا ايه لو لقيت الكلمه دي وانت بتذاكر ما تذاكرهاش عشان دي لسه ما خدناهاش وسكشن 6 لحد صفحه 10 يبقى اول 5 سكشن تمام وسكشن 6